أهلا أهلا أهلا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي راكم خياتي؟ اخباركم؟ راكم بخير؟ صحة مليح؟ اختكم انطلقت اختكم، قلت لهم والو، غير الدار اللي ما تهضروليش عليها، خرجوني، ضايقت. لو ما كنتش تصور عرفتوني وين كنت رايحة وين راني، وجبت لكم الطريق وشافوتنا وشجوزنا. بارك الله ما شاء الله، بلادنا شابة. شوفوا الشيرة تاعنا، هذه الدخلة راني في روطوغوت هنايا، هذه تلمسان من الجهة الأخرى، يعني ماشي سونتر فيل، هذه ماشي وسط المدينة، هي من روطوغوت يبانوا لك هذو البنايات شابة تلمسان، بلاد الحضارة والأصالة الله يبارك. راني شادة الطريق، قولوا لي وين رايحه، يعني كي قلت لكم تلمسان نورمالمون راكم عارفيني وين راني رايحه. راني رايحه المرسى بن مهيدي اللي حنايا نقولوا لها بورسي. ما شاء الله تبارك الله، ولكن كانت تنتظرني واحد المفاجاه خايبه بزاف. تبعوا معايا الفيديو باش تعرفوها. ومرحبا بكم عند اختكم زاهيه الباهيه، وما تنسوش ابونو وديروا لي جيم، ربي يجازيكم، وتبارطاجوا لي فيديو تاعي مع احبابكم وصحابكم وتخبروهم على زاهيه الباهيه. وان شاء الله يعجبكم هذا المحتوى تاعي ويعجبكم هذا الفلوق، اول فلوق نديرها معكم وهو سفري الى البحر، وان شاء الله يعجبكم. وهنايا نورمالمون هذه باب العسه راهي تبان. ما شاء الله انا تفاجأت كي لحقت البورسي، زادت كبرت ما شاء الله، زادوا فتحوا حوانيت، زادوا داروا بزاف مشاريع ما شاء الله. مع هي بلاد جايه مع الحدود، راكم عارفين مع المغرب، وانا راني لحقت الحدود، راهي المروك من هيه وحنا منا. وكاين بعض اللقطات راحوا لي مصوره، راهم تودر لي باسكو كاع الطريق تيتشابهوا، وانا لحقنا راكم تشوفوا، لحقنا المرسى بالمهيدي. قلت لكم كاين بزاف لقطات يتشابهوا لي، خلطتهم في الطريق تخلطوا لي. من بعد ان شاء الله نوريكم كاع علاه جزنا وعلاه ان شاء الله. اللي بغى يروح يحوس، بلادنا شابه وزينه. واختكم المطلوع ما شاء الله، اللي ما جاش هنا وكلا المطلوع ماكلا والو، مطلوع تلمسان يهبل. وهنايا مع الطريق تبارك الله يبيعوا صوالح، كل شي يبيعوه، كاين تاع الطين، كاين تاع حتى دوك اللي في الطريق يشوو هكا تسخفي كي يجوع مع الطريق، والخبز هذا صوالح البحر ما شاء الله. كل شي كاين، انت تمشي في الطريق وانت ما تضايقيش، كل شي كاين ما شاء الله. بلادنا زينه، برك غير شويه يهبطونا في الاسعار، هي ليها شويه غاليه، يهبطنا غير شويه في الاسعار، والله العظيم حيه كاع مرفوع ما نقولكمش. ما شاء الله تبارك الله، الله يحفظنا بلادنا والله يحفظ وليداتنا. والمفاجاه اللي كانت تنتظرني ها هي شريت خواتي، واحد مريزيرفي ومخلص كي يلحق يلقى يعطاوني اف شريت خواتي اف كيفاش ندير؟ وحنا 6 اشخاص، قليله ذي راني نهضر معكم وراني فري ديسو، يعني كيما نقول لك راني مورال زيرو، راكم عارفيني وما نبغيش نطلع عليكم بالمعنوي. كنت فرحانه ومتضايقه وباغيه نروح نحي انا ولادي، كي نتفاجئ بهذا هي اكيبي فيها ماعين وفيها كلشي، بصح ضيق عليا ما كانش وين نرقدو. تخيلوا 6 اشخاص كيش يرقدوا، كل شيء ضيق. شريت خواتي فريمون غاضتني عمري، جايه انا وليداتي فرحانين. ها هي لا شومبر، هذه هي لا شومبر، وهنايا هذا كيما الحويشه كيما البالكون راكم تشوفوا فيها. شريت خواتي هذه شوفي والله ما تقعدي فيها بالسخانه، باسكو كامل كليماتيزير لي موتور تاعهم في هذا البلاصه، سخونه بغا في النهار بغا المغرب بغا سخونه، ما غيرها منطقه حتى البحر. مي هذوك لي موتور تاع الكليماتيزور كامل اللي يصبوا ثما. شوفوا هذه لا شامبر صغيره، وهنا تخرجي ديريكت، هذه منها اول، منها كوزينه، منها حشك. وشفتوا ديك الجهه هنا راني فتحت باش نوري لكم الدخله، ها هي الدخله
شوفوا شريت خواتي ها الكوزينه، ها البيت اللي وريتها لكم. يعني ما صبناش كي ندورو، ما صبنا كي نتحركوا، ما صبنا فريمون. والواحد مخلص وكما قالك هو مسافر من منطقه بعيده يتفاجأ بهذا المناظر. والله المستعان. يجعل يشوفوا فينا ويبدلونا، خاطش ما قدرش سينو اللي بغوا نشاور، ما نقدرش نقعد نضيق بزاف. قلت لكم يا فرحه ما تمت. الله يوسعها علينا ويوسعها عليكم ان شاء الله يا ربي. المهم شريت خواتي هنايا هادو اللي حذا لتحت واللي حذايا واللي فوقي كاينين هذه طوازيام دوزيام، هذه ماما كاين فوق 2 ولا 3. وراني صوركم هذاك الصحين وهنايا هذا البيت.